السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس ديال لا كومبيستيون دو كيلك ماتيريو أورغانيك دون ليغ، يعني احتراق بعض المواد العضوية في الهواء. هذا الدرس كيخص تخوازيام اني كوليج بيوف، يعني انترناسيونال، خيار فرنسي. دائما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك غنبداو اوريجين دي ماتيريو اورغانيك، يعني الاصل ديال هاد لي ماتيريو اورغانيك. لي ماتيريو اورغانيك سون دي سبستانس دوريجين سوا، يعني الاصل ديالهم شنو هو؟ سوا شنو؟ انيمال بحال لا لين وكوير. لين كوير كتسمعوا به، لا لين راه هو من داك الشعر ديال الحيوانات. ولا دوريجين فيجيتال، يعني اصل نباتي بحال لوبوا، كوطون بحال القطن، بحال الخشب الى غير ذلك. هادو كيجيونا الاصل ديالهم كيجيونا من الفيجيتال، يعني من الاصل ديال النباتات. دونك بالنسبه للارتيفيسيال اللي هي سطحيه، يعني هاد الارتيفيسيال حنا اللي كنديروهم، يعني ارتيفيسيال كي اي سانتيتيزي او لابوراتوار، يعني كنصنعوهم من المختبر، بحال البلاستيك، نيلون كاملين كتعرفوا شنو هو النيلون، بابي الوراق، كارطون، راه هادو كاملين. بابي الوراق والكارطون هو الكارطون اللي كنستعملوه، هادو كاملين راه كنصنعوهم. داكشي علاش كيتسماو ارتيفيسيال، يعني ما كاينينش في الطبيعه، ماشي بحال انيمال وفيجيتال. هاد انيمال وفيجيتال راه كاين في الطبيعه، كيجيونا من الطبيعه، ولكن بالنسبه للارتيفيسيال راه كيجيونا من لابوراتوار، يعني كنصنعوهم حنا اللي كنصنعوهم، يعني ما كاينش في الطبيعه. Le papier et le plastique sont les matériaux les plus utilisés dans notre vie quotidienne sous forme d'emballage. راه البابي الورق والبلاستيك هما الماتيريو اللي كنستعملو بزاف في الحياة اليومية في لومبالاج. صافي. دونك دابا غنشوفو كومبيستيون دي بابيي دون ليغ، يعني احتراق الورق في الهواء. دائما ملي كنهضروا على الهواء ليغ راه كنقصدو به كومبيستيون دي بابيي مع شنو؟ فليغ كنقصدو به شنو؟ كنقصدو به يعني ديوكسيجين، بحال داكشي اللي شفنا في الاكسيداسيون ديال لو فير والاكسيداسيون ديال الالومنيوم، وداكشي كامل شفنا في الدرس اللي شفنا فيه الاكسيداسيون. هذاك الدرس راه اي حاجه كتوقع مع ديوكسيجين، يعني هنا كنهضروا على ديوكسيجين، يعني دابا الاحتراق ديال هذا الورق كيوقع مع الاكسجين. هنا غنديروا واحد اكسبيريونس، واحد التجربه. دونك nous brûlons un morceau de papier dans l'air et plaçons successivement un tube à essai et une coupelle propre au-dessus de la flamme. يعني اش كنديروا هنا؟ كنحرقوا واحد المورسو ديال البابي، واحد الورقه في الهواء، وكنوضعوا فوق منه دي تيوب او واحد الكوبي اللي هو واحد الصحن فوق من لافلام. كما كتشوفوا هنا حرقنا الورقه، وهنا درنا ها الورقه كتحرق في التحت، وفوق منه درنا واحد تيوب، وهنا فوق منه درنا واحد الصحن، وهنا هاد اليوتيوب اش درنا ليه؟ زدنا ليه لو دوشو. المهم من هاد الشيء كامل خصكم تعرفوا انه في هاد الحاله ملي حرقناه راه الا شفتوا اللون ديال العافيه ولا صفر جون، وهنا ملي درنا هاد اليوتيوب فوق منه كيتكون لنا شي حاجه هنا فين كاين هاد الفليش، كيتكون هنا واحد شي قطرات غادي نعرفوا شنو. وهاد ملي درنا هاد الصحن، الا لاحظتوا هاد الصحن في القاع ديالو كاين شنو؟ كاين شي حاجه كحله، غادي نعرفوا شنو هي من بعد. وهاد لو دوشو اش وقع ليه؟ الا لاحظتوا هنا ما كيبانش عنده اللون، ولكن هنا ولا اللون ديالو مبدل، يعني تبدل اللون ديالو. دونك هادشي اللي غنشوفوه في اوبزيرفاسيون اي انتربريتاسيون. يعني دابا اش كنلاحظوا والتعليل ديال هادشي اللي كنلاحظوا. دونك لو بابيي بريل avec une
فلام جون. يعني الا كتشوفوا فهاد لافليش كما قلت لكم قبيله، هاد لافلام اللي شاعله في هذيك الورقه شنو هي اللون ديالها، كي داير اللون ديالها ولا صفر، راه هو صفر صافي. دونك ملي كنحرقوا شي ورقه راه اللون ديالها كيكون، اللون ديال العافيه كيكون صفر. La formation du levier sur la paroi intérieure du tube، يعني ديك القطرات اللي قلت لكم قبيله كيتكون لنا في الداخل ديال تيوب. هادوك القطرات دالين على تكون فورماسيون دو لو، يعني الماء هو اللي كيتكون لنا في الداخل ديال لو تيوب. ها هما هنا في هاد الفليش الخضر راه يبان لكم شي قطرات، انا شي 3 ولا 4 ما كيبانوش بزاف، ولكن راه كيكونوا شي قطرات في الداخل ديال لو تيوب. وبالنسبه l'eau de chaud qui se trouble indique la formation du dioxyde de carbone. راه قلت لكم قبيله هاد لو دو شو اللي هو ماء الجير كيتبدل اللون ديالو. علاش كيتبدل اللون ديالو؟ راه حيتاش كيتكون لنا واحد ديوكسيد دو كربون اللي هو ثنائي اكسيد الكربون كيتكون لنا. داكشي علاش لو دو شو كيتبدل ليه اللون ديالو. يعني هنا لو دو شو كي سو تخوبل، يعني الماء الجير يتعكر بسبب شنو؟ بسبب تكون ثنائي اكسيد الكربون. وهنا عندنا لا فيمي نوار انديك، يعني هاد الكحوليه اللي كاينه هنا في هاد الصحن، في القاع ديال هاد الصحن، هي انديك لا فورماسيون دي كربون، يعني كتقول لنا بلي انه كيتكون لنا الكربون. وبما انه كيتكون لنا الكربون، هاد الكحوليه هي كربون، بما انه كيتكون لنا الكربون راه حنا كنهضروا على كومبيستيون انكومبليت، يعني احتراق غير كامل. وراه ديجا شفتو في لا دوزيام اني كوليج، شفتو احتراق الكامل والاحتراق الغير كامل. يعني هذا الاحتراق اللي عندنا دابا غير كامل علاش تكون لنا الكربون. دونك ها هو غايبان لكم بهاد لي فليش اللي كاينين هنا. ديك الكحوليه تاعنا راه لو دو شو راه تبدل اللون ديالو. دونك دابا كونكليزيون، يعني خلاصه لهادشي اللي درنا. La combustion du papier dans le dioxygène de l'air، يعني احتراق ديال الورق في ديوكسيجين في الاكسجين ديال الهواء، est une réaction chimique، هو واحد التفاعل كيميائي. يعني شنو هو التفاعل الكيميائي؟ في التفاعل الكيميائي كيمشيو لينا لي رياكتيف وكيظهروا لنا شي برودوي جداد كي برودوي اسونسيلمون دو لو، يعني كيظهروا لنا النواتج اللي كيظهروا لنا هو الماء لو اي دي ديوكسيد دو كربون او ثنائي اكسيد الكربون هما اللي كيظهروا لنا. يعني في النواتج ديالنا كيكون غير الماء او ديوكسيد دو كربون. وبالنسبه للمتفاعلات ديالنا كاين لو بابيي وشنو ديوكسيجين والاكسجين. دونك هنا لا كومبيستيون دي بابيي دون لو ديوكسيجين دو لير اي انكومبليت. راه في هذه الحاله دابا عندنا احتراق ديال هذه الورقه في ثنائي الاكسجين ديال الهواء، راه الاحتراق غير كامل. لو بيلون دو لا كومبيستيون دي بابيي سيكري، يعني لو بيلون ديالنا كيفاش كتكتب دابا؟ يعني دابا حنا خدينا ورقه درنا ليها لا كومبيستيون في الديوكسيجين ديال الهواء، يعني هاد البابيي والديوكسيجين كيتسموا دي رياكتيف، يعني متفاعلات. اش كيعطيونا؟ كيعطيونا لو الماء زائد ديوكسيد دو كربون زائد ثاني اكسيد الكربون زائد اوتر برودوي. هاد اوتر برودوي كيكون فيهم مثلا كربون، مونوكسيد دو كربون اكسيتيرا. المهم علاش دابا هاد هنا دابا كيتكون لنا اوتر برودوي؟ حيتاش عندنا كومبيستيون انكومبليت. ملي كيكون عندي كومبيستيون انكومبليت كيكون عندي لو زائد ديوكسيد دو كربون زائد اوتر برودوي. هاد اوتر برودوي راه قلت لكم هو الكربون ولا زائد مونوكسيد دو كربون. ولكن الا عندي كومبيستيون كومبليت، اسمعوا مزيان، الا عندي كومبيستيون كومبليت راه ملي كنحرق لو بابي زائد ديوكسيجين مع الاكسجين ملي كنديرهم في الرياكتيف راه كيعطيوني غير لو زائد ديوكسيد دو كربون، ما عنديش اوتر برودوي. كيكونوا عندي غير هاد الجوج، ولكن هاد الجوج متى كيكونوا عندي الا جاب الله عندي كومبيستيون كومبليت. دونك هنا عندي الرياكسيون ديالي غير هادو بابي ها هي معاوده، ولكن ديوكسيجين كنعرفوا انه هو O2، لو هو H2O، ديوكسيد دو كربون هو CO2،
زائد اوتر برودوي. دونك هادي رديتها معادله، غير هاد البابي وهاد اوتر برودوي راه ما درهمش. هنا كنهضر على combustion incomplète. Les produits de la combustion montrent que le papier est une matière organique. يعني هاد النواتج اللي كنحصلوا عليهم اللي هو الماء وثاني اكسيد الكربون زائد اوتر برودوي راه هما اللي كيبينوا ليا بلي ان لا ماتير اللي عندي هي ماتير اورغانيك، يعني ماده عضويه qui contient des atomes de carbone et des atomes d'hydrogène. فوالا. دونك الا لاحظتوا معايا في الباب هنا في الاول عندي بابي زائد اكسجين، وملي جيت لهنا لقيت الاكسجين ها هو او. شنو تزاد ليا انا؟ تزاد ليا اش و سي. اش و سي راه ما كانوش عندي في الاول، ما كانوش في لي رياكتيف، يعني هما جداد. يعني اش الهيدروجين والكربون راه هما شي حوايج جداد اللي هما هادو اتوم دو كربون اي اتوم دو هيدروجين. يعني بما ان قال لك هنا لي برودوي يعني النواتج ديال الاحتراق كيبينوا لي ان البابي هو ماده عضويه. علاش ماده عضويه؟ حيت الماده العضويه دائما تتكون من ذرات الكربون وذرات الهيدروجين. اي ماده عضويه ضروري كتكون من هادو، راه كتكون من الهيدروجين وكتكون من الكربون. حيتاش فهاد لي برودوي ما عنديش، يعني هنا عندي الاكسجين، هنا كاين الاكسجين، هنا كاين الاكسجين، ولكن هاد الكربون والهيدروجين فين جاوني؟ باينه فين جاوني، غيجيونا من البابي، يعني جاوني من الوراق. وبما ان بابي ماتيغ اورغانيك دونك داكشي علاش هي كتكون من الكربون والهيدروجين. دونك دابا غنشوفو كومبيستيون دي بلاستيك دون لير. الا فهمتوا معايا كومبيستيون دي بابي دون لير راه غتفهموا هادي ديال البلاستيك راه نفس ماشي شي حاجه، راه بحال. دونك كنديروا واحد ليكسبيريونس. nous brûlons un morceau de plastique en polyéthylène PE dans l'air. يعني كنهزوا واحد النوع ديال البلاستيك اللي هو بوليإيثيلين اللي هو PE. كنديروا نفس التجربه ديال قبيله اللي درنا الورقه، كنحرقوه من بعد كنديروا واحد اليوتيوب فوق منه، ومن بعد عاوتاني كنديروا واحد الصحن فوق منه، وهنا كنزيدوا ليه لودو شو وكنشوفوا واش كيوقع. نفس الافكار، نفس كلشي. اوبزرفاسيون اي انتربريتاسيون. لو بلاستيك بريل افيك اون فلام بلو كي دوفيان جون. يعني من بعد ملي كنحرقوا داك البلاستيك كيولي اللون ديالها في الاول زرق، من بعد كيتبدل كيولي صفر. ها هو هنا كيبان لكم الصفر. La formation de la bille sur la paroi intérieure du tube formation de l'eau. راه ديجا قلنا لكم قبيله الا حرقنا البابي راه كنحصلوا على شي قطرات الماء في الداخل ديال التيوب. حتى البلاستيك الا حرقناها راه كنحصلوا على شنو؟ كنحصلوا على قطرات الماء في الداخل ديال التيوب. هنا ما غاديش يبانوا لكم ولكن راه كيتكونوا في الداخل ديال التيوب، وهذا الشيء دال على تكون الماء formation de l'eau. L'eau de chaud qui se trouble indique la formation du dioxyde de carbone. راه تعكر ماء الجير دال على شنو؟ دال على تكون ثنائي اكسيد الكربون. يعني هذا ماء الجير كيوقع ليه كيتعكر، اللون ديالو كيتبدل. دونك كيتبدل. علاش كيتبدل؟ هذا الشيء دال على انه كاينه شي حاجه كتكون، هذيك الحاجه اللي كتكون هي الديوكسيد دو كربون اللي هي ثنائي اكسيد الكربون. واخيرا عندنا لا فيمي نوار انديك لا فورماسيون دو كربون كومبيستيون انكومبليت. هاد البقعه السوداء اللي قلنا لكم قبيله راه هي دل على تكون الكربون، وهنا عندي احتراق غير كامل. En conclusion, la combustion du polyéthylène dans le dioxygène de l'air est une réaction chimique. يعني الاحتراق ديال هذا البوليإيثيلين اللي هو النوع من البلاستيك في الاكسجين ديال الهواء راه هو واحد التفاعل كيميائي qui produit essentiellement de l'eau et du dioxyde de carbone. حتى هو كنحصلوا على الماء و dioxyde de carbone. La combustion du polyéthylène dans l'eau d'oxygène de l'air est incomplète. حتى هو راه احتراق غير كامل. Le bilan de la combustion du papier secret. ها هي بوليإيثيلين، بدلت غير البابي بوليإيثيلين زائد ديوكسيجين. اش كيعطيونا لو زائد ديوكسيد دو كربون زائد اوتر برودوي. هنا ملي كندير هنا اوتر برودوي راه عندي شنو؟ هنا كنهضر على شنو؟ كنهضر على كومبيستيون انكومبليت. الا كنهضر على كومبيستيون كومبليت كنحيد هاد اوتر برودوي.
دونك هنا غنحولها للرياكسيون ديالي. بولي ايثيلين زائد او2 كيعطيني H2O زائد CO2 زائد اوتر برودوي. راه لو هو H2O، راه ديوكسيد دو كربون راه هو CO2، راه ديوكسيجين هو O2. دونك هنا الا لاحظتوا معايا هنا عاوتاني هنا تزادوا لي هنا عندي ذرات الهيدروجين وذرات الكربون، يعني هنا الكربون وهنا هيدروجين. منين جاوني هادو؟ جاوني من بولي ايثيلين. Donc, les produits de la combustion montrent que le polyéthylène est une matière organique. هاد البوليإيثيلين راه هي مادة عضوية. علاش؟ حيتاش كيكونتيان دي زاتوم دو كربون اي دي زاتوم ديال الهيدروجين، حيتاش كتكون من لي زاتوم ديال الكربون وكتكون من الاتوم ديال الهيدروجين. بما ان هاد البوليإيثيلين فيها ذرات ديال الكربون فيها ذرات ديال الهيدروجين، كنقول انها مادة عضوية، كنقول سي اون ماتيير اورغانيك. علاش اصلا انا عرفت بلي انها ماده عضويه؟ حيتاش في النواتج ظهروا لي هادو. وفين جاوني الهيدروجين والكربون؟ راه 100% باين فين جاو من البوليإيثيلين، حيتاش هنا عندي غير الاكسجين. دابا غنشوف لي دونجي دو كومبيستيون دي ماتيريو اورغانيك، الخطوره ديال هاد الاحتراق ديال هاد المواد العضويه. La combustion des matériaux organiques conduit à la formation de gaz toxiques qui peuvent présenter un danger pour la santé et l'environnement. راه الاحتراق ديال هاد المواد العضويه كيكون ليا واحد الغازات، كيشكل ليا واحد الغازات سامه. هاد الغازات السامه كيشكلوا واحد الخطوره ان دونجي بالنسبه لا سانتي، يعني الصحه ديال الانسان، وبالنسبه حتى للبيئه اللي هي لونفيرومون. كما كتلاحظوا هنا في الصور في هاد لي زيماج، هنا الاحتراقات ديال الازبال واحتراقات ديال مثلا شي غابه ولا شي حاجه، كتلاحظوا انه كيطلع واحد بزاف ديال البخار الى في الهواء ديالنا، وهذا الشيء راه كيسبب خطوره. يعني كاينين دي غاز اللي هما توكسيك، يعني غازات سامه. وبالنسبه كنشوفوا هاد الغازات بحالاش. دونك هنا لا كومبيستيون دي بولياميد اللي هو النيلون، راه كتعرفوا شنو هو النيلون، ديغاج دي سيانور ديدروجين اللي هو HCN. هاد سيانور ديدروجين راه ايتان غاز مختل، يعني واحد الغاز كيقتل، كيجينا من الاحتراق ديال هاد النيلون. راه الا جاب الله درنا الاحتراق ديال هاد النيلون كيعطينا واحد الغاز اللي هو سيانور ديدروجين اللي هو HCN، وهاد الغاز راه قاتل كيقتل. لا كومبيستيون دي PVC، راه شفنا PVC في داك الدرس، الا درنا ليه الاحتراق ديالو ديغاج دي كلورور ديدروجين HCl، ايتان غاز تري توكسيك، راه هو واحد الغاز سام. الا درنا احتراق ديال هاد PVC راه كيعطينا واحد الغاز سام اللي هو HCl. وبالنسبه لا كومبيستيون دي بوليستير ديغاج دي ديوكسيد دو سوفر اللي هو SO2، ايتان غاز تري توكسيك. راه الا درنا الاحتراق ديال هاد البوليستير اللي PS راه كيعطينا واحد ديوكسيد دو سوفر اللي هو واحد الغاز توكسيك حتى هو سام.